شحال تمايا؟ 10000 درهم. ها هي 10000 درهم اخرى. الحاج راه جاي فلوسو جادين. بسم الله بالله، كما كتشوف تبارك الله موجود الخير، عطا الله الخير مرضي الوالدين، موجود الخير. موجود الخير صاحبي. تبارك الله. تالين هادو؟ هادو 104000. هادو جملة دروك هادو. جملة عطينا 102. 102. 102. تبارك الله تبارك الله. اش بان لك في السوق؟ كاين موجود ياك؟ خير موجود تبارك الله. كاين الخير. كاين الخير موجود. واش تقول لهذوك الناس اللي تيقولوا راه اليوم راه هذا العام تيبان كاين شوية ديال الغلا وكاين شوية يكون في العبان كله يتمشى على جهده. اللي تيمشي على جهده. كله يتمشى على جهده. بالنسبة لهذا تيبان لك بهذا الثمن مزيان ياك؟ هادشي ما يفرحش. ما كيفرحش. تنسمع بحال الناس كل المسكين واحد بحال واش هذا بحال تيقول. المسكين بحال هذا يديها ب 40000. هذا يديها ب 40000. دعي مع المسكين الله يسر ليه ويسر الجميع. ما كرهناش اصاحبي، هذا نبيعوا ليه حنا ب 30000. عقول. راه العلف غالي، كلشي غالي، كلشي. تقريبا شحال ياكل هذا في النهار؟ هذوك ياكلوا 500 درهم في النهار. تقريبا شحال من خروف هنا؟ 50. 50 خروف. 50 كياكلوا 5 ديال الشمان، ديال 5 ديال الخارج، ولا ديال القصة. 10000 تبارك الله. بارك الله. قول لي وبالنسبة للسوق، واش انت بيع وشراي ولا كساب؟ لا حنا حريفيه. حريفيه، كتبيعوا وتشريوا وكديروا البركة ديالكم وتبيعوا. ديروا واحد النصيب وصافي. كتحنوا شوية في المسكين الا جا عندكم. ضروري ضروري. حنوا شوية، راه تنسمعوا واحد الهضرة على الشناقه شوية قاصحة، تيقولوا راه الشناقه راه تيزيدوا. عمر هذا. راه عمر هذا. الشناقه عمر هذا الحريفيه يكون شوية صعاب شوية. دابا هو تيدير 100 درهم ديالو 200 درهم. 100 درهم 50 درهم 500. وحنوا شوية في المسكين. ضروري ضروري. الا جا عندكم دابا شي واحد بغى يشري تساعدوا معاه. مرحبا بك، الف مرحبا بك. ديما تتكون هنايا؟ ديما. تيتوري؟ ديما. المهم راه اللي شاف لا الفيديو راه بغى يجي عندك. هذا الغلم ديال البروج ديال ابن شكدال، هذا الغلم ديال البروج. ديال ابن شكدال. السبت الحد الحد. حد بني زكدال، بني زكدال. الحد ديال البروج. ديال البروج. الحد ديال البروج. تبارك الله، اللهم بارك. والله يسر لك يا آمين. مرضي الوالدين، الله يسر الجميع يا رب. آمين. ها هو شرا هذا السيد هذا واقيلا. الله يسخر ليه. الله يسخر ليه 102 باش شراه. تبارك الله، اللهم بارك، الله يسخر ليه 102 تبارك الله. الله يسر لك مرضي الوالدين، الله يسر لكم، الله يكمل عليكم. عمر 97 بدل على الفلوس. راه اللي بغى يجي راه بغى يجي عندكم مرضي الوالدين. راه اللي بغى يجي اللي بيجي للدار يعلم في الدار وخليه حتى العرفة ويجي ليه. يخليه حتى العرفة ويجي. حتى العرفة فين ويجي كاين انت؟ عطاويه. ها كيجي العطاوية؟ ما دري دار ما دري. العطاويه العطاويه. مرحبا. اللي باش حاجة مرحبا. الله يسخر. يخلى في كورتي العرفة ويجي راه اللي سولني كاين اللي كاري في المدينة ولا غناخذ شي حاجة. النمرة اللي سولني على النمرة مرحبا قيد 06. كتكون هنا في ثلاثة توري؟ واه ديما. بارك تورير وريكال حتى واش تساعد مع اللي بغى يجي يشري من عندك؟ مرحبا، راه الناس كنتساعدوا معاهم في السوق. الله يسخر. هما الناس يشريو من عنده تبارك الله، اللهم بارك. هذا السيد هذا اللي داي تبارك الله، الله يسخر لهم، الله يسخر لهم، الله يسخر لهم. نبيعوا لي خالد الدار. ها؟ نبيعوا لي خالد الدار. اش قلتي لي؟ يلا يجعل تقليد عليك 15 يوم، اللي ما عجبك جيبو بلا بيع وشرا بلا والو. حيد عمر، حيد عمر. راه قلتها لي جيبو. شحال من عام تتقدم من عندهم الحاج؟ الحاج شحال لا لا لا. من عام تتقدى عندهم الحاج؟ يلا هاد العام. يلا هاد العام تقدم عندنا السلعة مع دي 10 ديك السيمانة 13 اللي دا مع ديك السيمانة. يدي لمراكش هو. دابا شي جوج مرات هو تيتقدم من عندكم. اش بان لك الحاج في هاد الناس كاين الصدق؟ الله يعمر هذا. حيت دابا راه هاد الفيديو اللي بغيت نلوح انا راه داخلين فيه، راه غيعيطوا لي الناس يقولوا لي فين كاين هاد السيد هذا. والله الا الله يعمر هذا، كاين هاد السيد في العطاويه. الناس كلهم ساقولهم علينا راه معروفين في تورين. صافي. ابا صغير كنجي مع الوالد هنا. الله يسخر. المهم راه الناس راه تتقلب على الصدق، الناس اخويا تتقلب على الصدق. ولا قديم معانا ساقول هذا الراجل. هو راه عارف الراجل هذا. اش بان لك المعلم؟ اش بان لي؟ الله يسخر. الناس تعطي شهادة لله. شراهم الحاج، شراهم الحاج تبارك الله، اللهم يسخر يا رب. هو الحاج شرا تبارك الله، اللهم بارك. هو التومه. شحال من واحد تسمى المعلم؟ شحال؟ سبعة. سبعة تبارك الله. شحال ديتي هذا الحاج بدون كذوب بدون نفاق؟ 95. قول المعقول، قول الحقيقه. 95. 95 تبارك الله. 95 جملة. وغادي بهم غير الكوري باقي بيت نبيعهم. تبارك الله. وفين عندك الكوري انت؟ في المحاميد. في المحاميد. ايه مراكش. راه غتبان معايا في القناة. ان شاء الله. ماشي مشكل، كاين انت في المحاميد. أيه. حتى انا راه كاين في المحاميد، واللي بغى يجي عندك يتقدم من عندك تصاوب معاه شوية. مرحبا والله. هاد الكلمة ديال معاك الشناقه، راه حضرتي دابا كلشي. هاد الكلمة ديال الشناقه اللي تنسمعوا راه ما كاينش داك الشيء. تصاوب مع الناس. الا ما كاينش الشناق اللي يتعاون معاك راه ما كاين شيء. ما كاين شيء. الله خلي يعطيك هذوك الصحة، اللي اللهم تيقولوا بارك. الشناق اللي طلع السوق، شوف راه العلف غالي. نتعاونوا غير مع الناس ماشي. ما عندي ما نقول. الله يسر العام لكم. وصلت 100 درهم. الله يسر لكم، الله يحفظكم. دابا ناخذ النمرة ديالك الحاج ونجيو عندكم فين ما كنتو. ان شاء الله. في المحاميد. الله يسخر. كان محمد 10. حميد 10. حميد 10. دابا غاديين مع الحاج، اللهم سخر يا رب. ها هو تيرسمهم، تيدير لهم الصباغه حمراء والصباغه خضراء. راه المعقول راه باين، والصدق يا المعلم هو اللي خدام في هذه البلاد. لما كاين الصدق المعلم ما كاين والو. حنا باقيين غاديين بالغلم تبارك الله، ويوصلها للحاج الكامل ديالو. هما دابا الناس شاريين 3 المليون 65. و65 تبارك الله، اللهم بارك. كان محمد حسب حتى حسب ليها السي محمد. غير calculatrice هاي. ها هي 3 المليون. شحال هادي راه؟ 3 مليون و 65 الف ريال. كنحسبوا بالالف. 1000. 95. آه. هي هذيك راه شيء. 95000 دابا. واه. تبارك الله تبارك الله، اللهم بارك. حساب جمع ب 4000 ب 4000، والله يسخر الجميع. للجميع يا رب. تا هو راه كيدير واحد الدور كبير كيقرب الناس لمراكش. مراكش ما فيهاش الحولي. لا لا لا، الكوير هذا العام تيبانوا لي قلال شوية تما في مراكش. ما عامرين. ما عمرينش بزاف. مال فين كنجيبوا ليه توير 100 كتلقاه شي السوق كيبان. شحال تمايا؟ 8. 10000 درهم. ها هي 10000 درهم اخرى. الحاج راه جاي فلوسو قادين. هضر لينا شوية على الشناقه السي الحاج. الشناقه الله يعمرها دار. الله يعمرها. تيحركوا السوق، تيعاونوا الكساب. الكساب ما عنده ما يدير بلا الشناق. واش الكساب يقعد في السوق يتسنى يخلي شغلو يتسنى حتى يجي واحد اللي بيعيد يبيع ليه. الشناقه راه تيفرقوا البهايم، تيديو للدار البيضاء ويديو للرباط، يديو فين ما. لا الكساب باز واحد الخروف وعنده واحد الخروف باز يديه من هنا للدار البيضاء راه ما يقدرش. لا لا ما يقدرش. ايوا والشناقه راه ما يعطيكش العيب الا شريتي من عنده. الشناق تيقلب ويشوف البهيمة يقلبها مزيان. تيشوف البهيمة يقلبها مزيان ياك ما فيه العيب، وتيعرف العيب الا كاين. يعطيك الصحة. تيعرف البيع الا كاين. يعطيك الصحة. كما تشوفوا الاخوان، جيت مع الحاج شرا تقريبا 7 ديال الخرفان. ديك السيمانة دا 13 يا ديك السيمانة دا شحال؟ 13. 13 تبارك الله. تيعاود سلعة فيهم وحدة البيع، بحال بحال. تيدير البركة ديالو. غير تنعاود. تبارك الله. تيعاودها. هو سير يحسب مول الغلم، هذا هو اللي بغى يدي البركة. دعيو معاهم بجوج، الله يسخر لهم كاملين يا رب، ويسخر لنا حتى حنا، وتعاونوا معنا في هذه القناة باش تطلع شوية. راه الشارع كذا. دعي معنا الحاج. الله يسر لكم ان شاء الله ويسر المجموع. يا ربي لينا ولكم. خاصها وحده ديال الحاج. خاصها 100 درهم. اقول واحد يجي يصور في ايتورير ويوري الناس ايتورير. واللي بغى يجي لايتورير مرحبا. راه قلتها في البداية ديال الفيديو، راه هضرت على 3 ايتورير وهضرت على ثمن زوين ياك اخويا. تمام، اللهم بارك. شوية اللي بغى يجي لي. نعم. ما بعيدش على مراكش تقريبا شي 42 كيلومتر من المحاميد 10 عبرت ذاك مع الصباح 42 كيلومتر للسوق. للسوق. من المحاميد 10 هنا لايتورير للسوق 42 كيلومتر. 42. وسوق زوين اللهم بارك. اللهم كاين ثمن زوين، ثمن مناسب لا الحوليه لا الحوليه لا. واش كتجي الوالد ديالك؟ لا هذا صاحبي. صاحبك. إيه، صاحبي. انتم ثلاثة تشريو البهيمات نقيين زوينين. الله يعطيكم اللهم الصحة. بارك. ها واحد الوليد تا هو تيجمع تيحسب. انت هو مول شكاره ياك؟ هذا هو مول شكاره. واش شي اخويا اللي حسب شوية تعطيو عليه. الله يخليه لكم اخويا، الله يخليه لكم، الله يخليكم بعضياتكم. ها هي الغلم ديال الحاج، هما 7 الخرفان اللي شرا. اللهم استغفر يا رب، يا رب سخر لكل واحد يا رب.